السلام عليكم واهلا بكم في قناتكم طبخ سهل ووصفات سريعه مع يسرى. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش اذا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ضغطوا على المربع الاحمر للاشتراك باش توصلوا بكل ما هو جديد مع تفعيل الجرس. اليوم غنشارك معكم وصفه رائعه دائما كنت كنستعملها وما زلت كنستعملها، وهي الزنجبيل والليمون للزكام وايضا حالات البرد والسعال. يمكن لكم تاخذوا هذا المشروب كيعطي مفعول افضل من الادويه، وكذلك يمكن للحوامل والمرضعات ياخذوه لانهم ما يمكن لهمش ياخذوا مسكنات للالام او للزكام ديال فصل الشتاء بالخصوص، لانه ما يمكنش لهم ياخذوا ادويه. غنحتاجوا الزنجبيل، هو مسكن للالام وكذلك فوائده كثيره، وهو قاتل ايضا للبكتيريا الموجوده داخل الجسم، وكيساعد ايضا وليه دور كبير في التخلص من البلغم. غنحتاجوا ايضا الليمون الحامض اللي هو كيحتوي على فيتامين سي وضروري جدا جدا في فصل الشتاء خصوصا. وايضا غنحتاجوا القليل جدا من العسل الاصلي الحر بطبيعه الحال، هكذا باش غنحصلوا على مكونات طبيعيه منزليه و خالية من أي مواد وأحسن من أي دواء في الصيدلية. طريقة التحضير جد سهلة. غناخدو قطع من الزنجبيل من بعد ما كنقشروه بطبيعة الحال، كنوضعو قطع صغيرة منه كيف كتشوفوا معايا، نضيفوا ليه القليل من العسل على حسب الرغبة ديال كل شخص، وأيضا قطرات جدا من ليمون الحامض، وفي الأخير نضيفوا عليهم ماء مغلي. غنخليوه 5 دقائق ومن بعد كتشربوه بشفاء ان شاء الله. هذا المشروب ايضا يمكن لكم تعطيوه الاطفال ديالكم، وكيف ذكرت من قبل المرضعات كذلك يمكن لكم تاخذوه. المشروب ديالنا جاهز بصحه والراحه، ونتمنى لكم شفاء العاجل لكل من شاهد هذا الفيديو. شكرا لكم على المشاهده، نتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.